والله عوفي مشاعر وقلبي ومعصمد يغتسل شدي على كيفك يا زينب لا تلجمي ايه عافية ايه لا تلجمي تقول زينب تخاطب امها تقولها تعالي يا محسن يما تعالي تعالي وشوف كربلاء سود معاني من قصة وريدة وريدة يا تقول انا كون العمى ولا جال شفته مخضر بدمه وما عرفته انا شفت الشمر من داركم على صدره انا ملكوم